رغم انتشار فيروس كوفيد-19 تظل مشاركة المجتمعات المحلية عاملاً أساسياً في ضمان خضوع العاملين في المجال الإنساني إلى المساءلة تجاه السكان الذين يتلقون خدماتهم. يعتبر التكيف في المشاركة المباشرة أمراً حيوياً خلال هذه الفترة للوقاية من انتشار كوفيد-19. ورغم الجائحة عليكم أن تضمنوا استمرارية أنشطة المشاركة الفعالة والإدماج مع المجتمع الذي تخدمونه. وبغض النظر عن التغييرات المدخلة على أساليب تنفيذ المشاريع، عليكم أن توضحوا لهم ماهية هذه التغييرات والأسباب التي دعتكم إلى القيام بها بشكل واضح. يوصى أيضاً بالحد من الحضور المادي في المجتمع المحلي خلال أنشطة التوعية، وبالتركيز أكثر على استخدام شبكات التواصل الاجتماعي والترويج الرقمي بواسطة الفيديوهات بدل ذلك. يعتبر كل من الواتساب والفيسبوك من الوسائط الرائجة الاستخدام في شمال غرب سوريا التي يمكنها أن تكون مفيدة في هذا الصدد. عند تنظيم نقاشات مجموعات التركيز لا يجب أن يتجاوز عدد المشاركين 5 أشخاص. يتعين على كل المشاركين أن يحترموا إجراءات التباعد الاجتماعي عبر الحد من اتصالهم، وأن يرتدوا الكمامات مع الابتعاد عن بعضهم البعض 1 متر على الأقل. يجب أن تفسروا لهم بوضوح أن هذه الإجراءات الوقائية ضرورية. يتعين على فرق التقييم خاصتكم أن تتكون من ممثلين للفئات الديمغرافية في المجتمع الذي يعملون فيه. يجب أن تكون الفرق متوازنة بحيث تتضمن كلا الجنسين وشاملة للفئات السكانية المهمشة مثل الأشخاص ذوي الإعاقة. خذوا الوقت اللازم لتحديد المجموعات المتواجدة داخل المجتمع التي يمكنها المساهمة في عمليات الإبلاغ عن مخاطر كوفيد-19 وأنشطة إشراك المجتمع. تذكروا أيضاً أن تأخذوا احتياجات كل هذه المجموعات بعين الاعتبار عند إعداد المعلومات حول كوفيد-19 التي سيتم نشرها في المجتمع. على سبيل المثال، اسألوا أنفسكم إن كان يجب عليكم إيصال المعلومات بشكل مختلف للأشخاص الذين يعانون من إعاقات بصرية أو سمعية أو ذهنية أو جسدية. من الضروري أن نوصل المعلومات بصورة تجعلها مفهومة من قبل جميع المجموعات. وإذا كان ممكناً، قوموا بإنشاء منابر موجهة للتواصل مع المجموعات المستضعفة. خططوا لمبادرة إشراك المجتمع المحلي بشكل يجعل قيادة وأدوار الأشخاص المستضعفين واضحة. وفضلاً عن ذلك، يجب دعم مشاركة المرأة على جميع المستويات. يمكن لمشاركة المرأة الواضحة في مثل هذه المجموعات أن يرفع المشاركة الاجتماعية للنساء في المجتمع المحلي. تتطلب الوقاية من كوفيد-19 جهداً جماعياً. يمكن تحديد الأدوار المختلفة مع الوكالات الشريكة داخل المجتمع المحلي من تقسيم المسؤوليات، ويساعد في إدارة الجائحة. إذا كان أحد المستفيدين يشكو من جوانب ضعف معينة خلال عملية التسجيل، متعلقة على سبيل المثال بالإعاقة أو السن أو بوضع صحي، أو تظهر عليه أعراض الإصابة بكوفيد-19، سعال جاف مستمر، حمى أو صعوبات في التنفس، فيجب توثيق حالته مباشرة. يجب أن يتلقى هؤلاء المشاركين أي نوع من المساعدات، وأن يوقعوا على قائمة التوزيع في منازلهم لا في موقع التوزيع. بصفتنا عاملين في المجال الإنساني، تذكروا بأن هدفنا هو تقديم المساعدات ودعم المجتمعات المحلية التي نخدمها، ومع هذه الخطوات نظل خاضعين للمساءلة تجاه المستفيدين خلال هذه الجائحة.